بسم الله الرحمن الرحيم. هنبدأ مجموعة من الفيديوهات كده نتكلم عن موضوع. بعض الأصدقاء كان بيسأل إن هو عاوز يعمل اللاب العملي يطبقه بس باستخدام أجهزة حقيقية. طبعا هي الأجهزة أغلب اللابس بيبقى فيها راوترز وسويتشز. السكيورتي ديفايس بيبقى في الحالة الأخيرة بتاعة الإيه السكيورتي، او في الغالب لما يبقى سي سي اي سكيورتي. فلازم في الاول نتعرف على ايه هي المستويات بتاع سيسكو والموضوعات او الايه التخصصات. المستوى اذا كنت انت سي سي ان اي او سي سي ان بي او سي سي اي اي. السي سي اللي هي اختصار سيسكو سيرتيفايد، يعني حصل على شهادة معتمدة من شركة سيسكو. فنلاحظ ان السي سي مشتركة في الثلاث مستويات. طب المستوى الأول اللي هو ال NA Network Associate أو مساعد في شغل الايه النتورك أو الشبكات. شبكة عموما، يعني مش مقصود بها الشبكة العنكبوتية، لا، النتورك الشبكة الداخلية في أي شركة. ف NA Network Associate. ال NB Network Professional، يعني راجل خلاص بقى انت عديت مرحلة ان انت مساعد وبقيت ايه بروفيشنال متخصص او محترف في المجال ده. المستوى الثالث اللي هو الاي اي الانتر نتورك اكسبيرت. خلاص بقى انت بقيت راجل خبير في هذا المجال. طب ايه هي المجالات؟ هتلاقي فيه ثلاث مجالات. في ال R&S اللي هو راوتنج اند سويتشنج، اللي هو بتشتغل على الراوتر والسويتش. المجال الثاني اللي هو الفويس او الاتصالات الصوتية، طبعا بيبقى ليها مستويات شغل. المستوى الاخطر والاخير اللي هو السكيورتي. هتلاحظ ان في السي سي ان اي في راوتنج اند سويتشنج وفي فويس وفي سكيورتي. السي سي ان بي برضه في راوتنج اند سويتشنج في فويس وفي سي ان بي سكيورتي. السي سي اي اي في راوتنج اند سويتشنج وفي سي سي اي اي فويس وفي سي سي اي اي سكيورتي. يبقى السي سي ان اي او ان بي او اي اي ده مستوى الاحتراف. انما هنا دي الموضوعات العمل بتشتغل في الراوتنج سويتشنج ولا في الفويس ولا في السكيورتي. طبعا بيتطلب ان انت في الاول ايا كان المجال اللي انت تشتغل فيه تبقى عايز تتدرب على اللاب ده. لازم يكون معاك بيبقى فيه الورك بوك او في كتب بتنزل لتوضيح اللابات العملي اللي هتتدرب عليها عشان لما تيجي تختبر الاختبار ده او تحصل على شهادة في ان انت اشتغلت عملي على هذا المجال. بنيجي لأنواع الأجهزة اللي هنحتاجها في الراوترز. هتيجي بقى عشان انت تعمل لاب عملي، طبعا مش هتشتري جهاز جديد تكلفته عالية. بتضطر ان انت تشوف السوق المحلي اللي عندك ايه انواع الأجهزة اللي موجودة. بالنسبة للراوترز، أشهر أو أغلب الحاجات أنواع الرواتر بتبقى النوع بيبقى بالرقم. يعني في هنا إيه 2900، في 3640، في 3725، 3740. دي الحاجات اللي هي المعتادة أو اللي الأغلبية يعرفها. إنما لما تيجي تدخل على موقع سيسكو تشوف بقى الأصناف والمنتجات اللي موجودة، فيه 4000 و6000 وفي 7200. يعني في حاجات إيه في جميع المستويات. بالنسبة للسوق في الغالب بتلاقي الراوتر بيبقى مكتوب إيه سيريز. وده مش شرط على الراوتر بس، انت ممكن تلاقي السويتش برضو عليه فيه كلمة سيريز. ولكن السويتش بيختلف بقى انه بيبقى فيه نوعين. كنا دايما نسمع ان مرتبط بسويتش كاتاليست، يقول لك كاتاليست رقم كذا. طبعا ايه الحاجات اللي هي القديمة اللي كانت معروفة اللي هي 2960، 3650، 3850، وفي ارقام برضو قريبة منها. هتلاقي فيه كاتاليست جديد بقى 4500، 4500 اي، في 6500، في 6800، وهكذا. ده في الايه اللي هو الكاتاليست. طب في حاجة تانية برضو جدد جديد هتلاقيها في مجال السويتشز. هتلاقي في حاجة اسمها نكسس.
وده بيبقى مقترن بعالم الفيرجواليزيشن. في نكسس 2000 و3000 و4000 وفي 6000 و7000 وفي 9000، في 1000 في هنشوفها دلوقتي في المنتجات. ده بالنسبة للأجهزة بتاعة الرواتر والسويتشات. في آخر حاجة بقى في عالم السكيورتي، اللي هو طبعا في الفويس، بس أنا متعمقتش في الفويس قوي. السكيورتي ديفايسز في الاي بي اس والاي دي اس، اللي هو انتروجن بريفنشن سيستم او انتروجن ديتكشن سيستم. دي يعني الاي دي اس اللي هو بيكتشف الايه الانتروجن، اللي هو ايه المتطفل، او اللي هو ايه بيخش عايز يعمل هاك او يعرف اخبار عن النتورك بتاعتك. الاي بي اس ان هو يعني بيوقفه عند حده، او بيعطل شغله، او بيعمل بلوك عليه. الاشهر بقى في السكيورتي ديفايس اللي هي الاي اس اي فاير وول. هناخد فكرة دلوقتي بقى عن سيسكو. هنا المنتجات انت ببساطة ممكن تعمل اكونت ليك على سيسكو، وتتعرف على المنتجات بتاعتها. هنلاحظ بقى هنا في المنتجات انها مش مجرد انها بتعمل راوتر وسويتش بس، ده هنا البرودكت from A to Z. شوف بقى بادئ من ال A اللي هو الابلكيشن نتورك سيرفيس، وبينتهي اخر حاجة على الوايرلس. فهنا هتلاقي application network service، في بليد سويتشز، في الكلاود اند سيستمز مانجمنت. كل الحاجات دي موجودة من المنتجات. في الانترفيسز اند موديولز اللي هي بنشوفها في الباكيت تريسر، ان انت ايه يجي يقول لك إيه تدخل الويك اللي هي الوان انترفيس كارت. دي برضو من المنتجات. في النتورك سوفت وير، ودي فيها يعني مش نوع واحد بس من السوفت وير، ده انت في عندك 4 انواع من السوفت وير، اللي هي الاي او اس. في منها 3 انواع، وفي اخر نوع اللي هو الجديد اللي طالع بتاع الفيرتشواليزيشن هنشوفه دلوقتي. هنا ادي الراوترز، في السكيورتي، في السويتشز، في اليونيفايد كوميونيكيشنز اللي هي الاتصالات اليونيفايد يعني موحد. في هنا فيديو انك تسجل، او يعني تسجل الاكشن اللي بيحصل في الشبكة بتاعتك، او ممكن تكون ليها مقصود تاني. يعني في هنا الوايرلس، يعني في جميع المجالات. هنيجي نشوف مثلا عندي هنا السويتشز. هتلاحظ بقى ان السويتش، شوف في عندك كام نوع. الكامبس لان في 3 تبع الكامبس لان لوحدها. كامبس يعني اللي هو الحرم الجامعي، او الايه لان الشبكة الداخلية بتاع الشركة بتاعتك، يعني حاجة اللي هي ايه ملكية خاصة ليك. هنلاحظ ان في 3 انواع من الكامبس لان. بالنسبة للسويتش في اكسس سويتش، اللي هو ايه ان انت بتاكسس او بتوصل للسويتش ده مجرد ان انت توصل بس. المرحلة التانية ان انت تعمل كومباكت، خلاص بتتعامل مع السويتش، وبيبقى ليك متطلبات عايز هيوجهك على اي فرع من الشركة. النوع الثالث اللي هو الكور اند ديستريبيوشن سويتش، هو ده اللي بيوزعك بقى، يقول لك هتوصل فين، او اخر مطاف الطلب بتاعك هتلاقيه موجود فين. دي 3 حاجات في السويتش بس. نيجي بعد كده نلاقي في داتا سنتر سويتشز. دي حاجة جديدة بقى، السويتشات اللي هي ايه داتا سنتر، مركز الايه الداتا او المعلومات اللي عندك. في سيرفيس بروفايدر، والسيرفيس بروفايدر فيه حاجتين، في اجريجيشن سويتش وفي الايثرنت اكسس سويتش. اخر حاجه بقى اللي هي الفيرتشوال نتوركينج. لو جينا بقى نشوف كل فرع منهم، نيجي مثلا على الاكسس سويتش، شوف البرودكت بتاعته. هتلاقي فيه ايه بقى؟ يعني سيسكو كاتاليست 4500 اي سيريس سويتش، له الخصائص بتاعته. عاوز تدخل عليه بقى تشوف الداتا شيت بتاعه،
تقارن ما بين المودلز، تعرف معلومات زيادة عنه، ادخل وتعمق فيه. نشوف بقى دي 4500 ايه، في 3850، 3650، كل ده في الكاتاليست. في ادي 2960 اكس غير ال 2960 اللي كنا نعرفه. هنا هتلاقي في سيسكو ميراكي ام اس كلاود مانجد اكسس سويتش. ده في الايه، ان انا اعمل اكسس على الايه، على السويتش. طيب النوع التاني اللي هو الكومباكت سويتش، تلاحظ فيه انواعه ايه، ادي الكاتاليست 3560 سي اكس، في هنا كاتاليست 2960 سي اكس. كل حرف وكل رقم بيبقى بيختلف من موديل للآخر. الحاجة التالتة بقى الكور اند ديستريبيوشن سويتش، هنشوف الأنواع اللي موجودة فيها. تبدأ بقى نشوف النكسس، بس هتلاقي في نكسس وفي كاتاليست. يعني في هنا نكسس 7000 سيريز سويتش، هنا في سيسكو كاتاليست 6800 سيريز. كل دي حاجات طبعا جديدة وعالية. هنا السيسكو كاتاليست 6500 سيريز سويتش، في هنا كاتاليست 4500 اكس، في 3850 فايبر سويتش موديلز. طيب الداتا سنتر سويتشز هنلاقي منها قال دي السيسكو نكسس بقى، ده حاجة جامدة يعني 9000 و7000 و6000، بتلاقي في 5000 كمان و3000 و2000، بس ما شفناش 4000، مش جايبين عنه حاجة، ممكن يكونوا طنشوها يعني. هنا في السيرفيس بروفايدر بقى تلاقي انواع تانية جديدة بقى، سيسكو ام اي 3800 اكس سيريس سويتش، هنا ام اي 4900، ده بالنسبة للايه اجريجيشن سويتش. طيب الايثرنت اكسس سويتش بالنسبة للسيرفيس بروفايدر، تلاقي الايه السيسكو ام اي 2600 اكس سيريس سويتش، في ام اي 3600 اكس، هنا 3400 اي، هنا 4600 سيريز. كل ده في الايه السيرفيس بروفايدر ايثرنت اكسس. اخر حاجه الام اي 1200 سيريز كارير ايثرنت اكسس ديفايسز. هنا نشوف اخر حاجه بقى اللي هي الفيرتشوال نتورك. تلاقي في هنا السيسكو ابلكيشن فيرتشوال سويتش، هي كلها ايه شغل فيرتشواليزيشن بقى، ما هو فيرتشوال نتورك. زي فيرتشوال سويتش هتلاقي سيسكو نكسس 1000 في سويتش فور مايكروسوفت هايبر في، يعني بيربط برضه عشان ايه، عارف ان مايكروسوفت ليها مجالها فبيعمل لها منتج يشتغل مع منتجها. هنا سيسكو نكسس 1000 في سويتش فور الفي ام وير في سفير، لان في ام وير برضه من الشركات الكبيره ونازله ليها منتجاتها، هو الفي سفير. هنا هتلاقي السيسكو نكسس 1000 في انتر كلاود، شغل الكلاود بقى والسحابة الإلكترونية. هنا في السيسكو نكسس 1100، يعني هنا كان 1000 في، هنا 1100 سيريز كلاود سيرفيس بلاتفورم، في سيسكو فيرتشوال سكيورتي جيت واي فور نكسس 1000 في سويتش. ده كان الايه يعني نتعرف على منتجات سيسكو في السويتش. هنا لو جينا في الراوتر هنلاحظ ان انا عندي ثلاث اتجاهات رئيسية بالنسبة للراوتر. يعني السويتش كان فيه الاكسس والكومباكت والسيرفيس بروفايدر. كومباكت والكور اند ديستريبيوشن سويتش، دي كان مجال غير بقية المجالات. انما في الراوتر تلاقي فيه حاجة، في برانش وفي نتورك ايدج وفي السيرفيس بروفايدر. برانش اللي هي الأجهزة اللي هتحطها في الأفرع مش الرئيسية بالنسبة للشبكة بتاعتك. البرانش اوفيس اللي هو بنقول عليه ايه المكتب فرعي.
في النتورك ايدج اللي هو بيبقى على ايه حافة الشبكة، يعني هو ده اللي هيطلع يتعامل مع الشبكة المجاورة او الشبكة العنكبوتية. هنا السيرفيس بروفايدر اللي بيوفر خدمات للمستخدمين والعملاء. طب بالنسبة للبرانش في الراوتر، في ايه انواع الرواتر اللي ممكن تشتغل سويتش راوتر في البرانش؟ في ال 4000 سيريز وفي ال 800 سيريز انتجريتد سيرفيس راوتر. هنا انتجريتد برضو سيرفيس راوتر اللي هي الاي اس ار. هتلاحظ فيه هنا ان هو بيقول لي ايه بيستخدم سيسكو اي او اس اكس اي. الله، ده يبقى فيه انواع تانية، يعني مش اي او اس بس. ده الاي او اس دي اللي احنا كنا نعرفها، ان انا اخد نسخة اي او اس واعملها على الجي ان اس 3 واعمل منها راوتر واعمل توبولوجي واشتغل بيه. لا، ده انت في عندك 4 انواع من الاوبريتنج سيستم او الاو اس في الرواتر بتاع سيسكو. في اي او اس فقط، وفي اي او اس اكس اي، وفيه نوعين تاني، نوع برضو تبع الاي او اس، وفي الان اكس او اس اللي هو هيبقى خاص بالفيرتشواليزيشن، وهنشوفه دلوقتي. هنا هيبقى عندي 4000 وادي 800. بالنسبة للنتورك ايدج هتلاقي اس ار 1000 سيريز اجريجيشن سيرفيس راوتر، وفيه هنا بس ده حاطط الكاتاليست سويتش مع الرواتر. مش عارف بقى ده يعني مش مقصودة، ولا ممكن يشتغل، أو ممكن يكون مالتي لاير سويتش يشتغل ك هيعمل راوتنج برضو. هنا آخر حاجة اللي هي السيرفيس بروفايدر، هنلاحظ فيها السيسكو نتورك كونفرجنس سيستم 6000 سيريز راوترز. شكله برضو مش الرواتر الصغيرة اللي احنا نعرفها. هنا في السيسكو كارير راوتنج سيستم. هنا الاس ار 9000 سيريز اجريجيشن سيرفيس راوترز. هنا الاس ار 1000 سيريز اجريجيشن سيرفيس راوتر. في هنا الاس ار 900 سيريز اجريجيشن راوتر. دي انواع الايه الرواتر والمنتجات اللي موجودة، بس دي الحالية في سيسكو. لو جينا مثلا على ال 4000 سيريز ده فتحنا هناخد فكرة عنه. ده سيسكو 4000 سيريز انتجريتد سيرفيس راوترز. ده بيبقى شكل الراوتر، بس للأسف الصورة مش واضحة بتاعته. والداتا بقى اللي انت عايز تعرفها عنه، شوف بقى اللي انت يلزمك، محتاجة يعني وقت عشان ايه نتعرف عليها. هنا ادي النسخ الاوبريتنج سيستم. في اي او اس، وفي اي او اس اكس اي، وفي اي او اس اكس ار. الثلاثه دول تبع الايه الانترنت اوبريتنج سيستم. في ال NX OS بقى، ده اللي هو خاص بعالم الفيجواليزيشن، واللي هو هيبقى في النكسس 1000 في. دي انواع الايه الاوبريتنج سيستم او النتورك نتوركينج سوفت وير سيستمز، انظمه الايه التشغيل. هنا دي الراوترز اللي شفناها والسويتشز. هنا بالنسبه لمجال السكيورتي برضو يعني مجال مش بسيط. ده انت هتلاقي فيه 4 اقسام رئيسيه. انت عايز تعمل ادفانسد ميلوير بروتكشن، يعني عايز تعمل حمايه من الميلوير اللي هي البرامج الخبيثه يعني. فهتلاقي في اند بوينت، وفي نتورك، وفي ثريت جريد، يعني 3 مستويات. في حاجات تانية. طب في هنا ده بالنسبة لو عايز اعمل ايه حماية من الميلوير. طب لو عايز اعمل سكيورتي للنتورك الشبكة الداخلية بتاعتي، هنا ادي الاي اس اي فارول. وهنا في النكست جنريشن انتروجن بريفنشن سيستم اللي هي الاي بي اس اللي احنا قلنا عليها. في هنا الفاير سايت مانجمنت سنتر، مركز بقى ايه اداره الايه اللي هي الفاير وول يعني. ده في النتورك سكيورتي. فده مجالين بس في السكيورتي. لا، ده في حاجتين تاني. عندي الايميل سكيورتي، عايز اعمل تحقيق سكيورتي للايميل بتاعي على
السيرفر اللي بيبعت ايميل او يستقبل ايميل عندي، في ايميل سكيورتي ابليانس الاجهزه، في الكلاود ايميل سكيورتي. هل انت بتتعامل من الشركه بينك وبين ناس من خلال الانترنت عادي، من اللي هو الاكسشينج بتاعك مثلا، ولا بتبقى الايميلات بتتبادلها من خلال الكلاود، من خلال السحابه؟ برضو ده بيبقى ليها سكيورتي. في هنا بقى السكيورتي الاعلى بقى الويب سكيورتي. انت عايز تحقق سكيورتي عند التحاقك وتعاملك مع الشبكة العنكبوتية. ان انت بتلاقي ايه يعني، نصهم هاكر والنص التاني بيفكر ان هو يهكر، فتلاقي الدنيا كلها ايه، لازم يبقى عندك مستوى عالي من السكيورتي، والا الشركة بتاعتك هتبقى ايه، فيكتيم، وهدف سهل انها يتوصل لها. هنا ادي ده مثال لل NGIPS اللي هو Next Generation Intrusion Prevention System، اللي هو نظام منع التطفل. بعد كده هنشوف ادي ال ASA Firewall اللي بنقول عليها، ودي هتلاقي فيها يعني كل يوم بيطلع فيها جديد. هنا حتى أشهر حاجة كان اللي هو كان في اللي نعرفه في الباكيت تريس اللي هو ال ASA 5505. ده كان في العائلة بتاعت ايه 5500. هتلاقي 5500 في هنا بقى الجديد بقى، آخر حاجة كانت 505. 5505 هنا بقى في 5506 اكس، و6 دبليو اكس، و6 اتش اكس، و8 و12 و15 لغاية ايه 4 خمسات اللي هم 5500. طب في إصدار تاني اللي هو 5585. هتلاقي بقى 85 اكس اس اي، وهنا برضو اكس، بس في هنا ايه يعني الاس اس بي هنا 10 20 40. يعني بتلاقي كل نوع بيميزوا عن التاني برقم او بحرف، عشان بيبقى فيه اضافات جديدة بتضاف عليه. يعني دي كده فكرة عن المنتجات بتاعت سيسكو، ازاي افكر ان انا اعمل لاب. بهذه المناسبة اخر لاب بقى غير السي ان اي والسي ان بي والسي اي اي، اللابات المعروفة، في لاب جديد المستر ياسر عودة عم مدي فكرة عنه، اللي هو فيه شهادة بتاخدها في السي سي اي اي دي سي اللي هي الداتا سنتر. وده له مطالب تانية بقى، نسمع عن حاجات جديدة في النكسس 5000 و7000، وادي ال NX OS، ادي الاوبريتنج سيستم اللي قلنا عليه. جايب هنا مجموعة قايمة بالهاردوير والسوفت وير اللي مطلوب ان احنا نعرفهم. هنا ادي السي سي اي اي داتا سنتر لاب اكزام فيرجن 1، الاصدار الاول، دي لسه شهادة طالعة جديد. هنا جايب بقى الكتب اللي انت المفروض تحتاجها والأجهزة اللي هتشتغل عليها. ادي سيسكو كاتاليست سويتش 3750، في السيسكو 2511 تيرمينال سيرفر، في الام دي اس 9222 اي، في النكسس 7009، في نكسس 5548، وهكذا. كل دي الأجهزة اللي انت ممكن الهاردوير او السوفت وير اللي انت تستخدمها. هنا في السوفت وير فيرجن هتلاقي ال NX OS فيرجن 6، وفي فيرجن 5 و4. وهنا ده على الايه النكسس 7000 5000 والألف في. يعني دنيا تانية عشان تتعمق فيها. هنا مع الحاجة دي ممكن ان انت تعمل داونلود للموضوع ده، تعرف الكتب او الموضوعات اللي المفروض تعرفها عشان تجوز يعني تجتاز الامتحان ده. في 30% هيبقى بيركز على سيسكو داتا سنتر انفراستراكشر، اللي هو السيسكو NX OS. دي ايه اللي هو 1 هتلاقي 30%، نيجي لغاية 2 مثلا 20% بيتكلم عن سيسكو ستورج نتوركينج،
المخزن اللي هتخزن فيه الداتا بتاعتك، السان والايسكازي والحاجات اللي احنا نعرفها دي. الجزء الثالث فيه 10% على السيسكو داتا سنتر فيرجواليزيشن، وبقى النكسس 1000 في والاوبريتنج سيستم اللي هو ال NX OS شفناها. هنا في 30% على السيسكو يونيفايد كومبيوتنج سيستم اللي هو UCS، ده حاجة جديدة برضو في المجال اللي عاوز يعرفها. آخر حاجة بقى فيها 10% اللي هي السيسكو ابلكيشن نتوركينج سيرفيسز، ودي الموضوعات بتاعتها. هنا في الاي ان اي بيجايب الكتب اللي انت ممكن تحتاج لها، النكست سويتشنج والستورج واليونيفايد كومبيوتنج، ادي الكتب اللي ممكن تحتاج لها، والجايدز بتاعها، التوجيهات بتاعتها. وهنا ممكن في الاخر تعمل داونلود للبيج دي وتنزلها، ودي نزلتها. في المقال بتاع المستر ياسر عودة قال يعني عرفنا بالأجهزة اللي نستخدمها أو الهاردوير والسوفت وير والموضوعات والكتب. وهنا مدي لينك لبعض الفيديوهات اللي تتفرج عليها خاصة بالموضوع. هنا في هذه فيديوهات سيسكو UCS اللي هي اليونيفايد كومبيوتنج سيستم، ازاي تعمل انستولينج كونفيجرنج، وده مجموعة من الفيديوهات. وفري ترايل ممكن تعمل لها داونلود وتشوفها. وده بقى خاص بقى بالنكسس 1000 في، يعرفك ازاي تشتغل عليه. وهنا يعني بيقول المفروض بمناسبة الستورج ان انت تعرف معلومات عن الكورس بتاع الكومبيتيا ستورج بلس اللي هو باورد بال SNIA. هنا ده الجزء بقى اللي انت ممكن تعمل منه داونلود عشان تشتغل على اليو سي اس بلاتفورم ايميوليتور. هنا بمجرد تدخل تعمل عليها داونلود، هنا ادي الجايدز بتاعتها، وهنا النسخة اللي انت هتشتغل عليها. انا فعلا عملت لها داونلود بس حفظتها في مكان. نوري لك شكلها ايه. ادي التولز اللي احنا نزلناها، هتلاقي دي اللي هي الايكون اللي عامله زي الاكستنشن بتاع الاو في اي، زي الايه جينيسيس 3 اي او يو كده، شبهها. هنا اليو سي اس بي اي لما نزلتها كانت بالشكل ده، تفكرني لما نيجي نعمل فيرتشوال ماشين. دي تعتبر فيرتشوال ماشين جاهزة على انها تشتغل ونطبق عليها الشغل ده للي غاوي ان هو يدرس الشهادة دي. الموضوع موجود في الموقع بتاع مستر ياسر عودة، ومنتشر في أكتر من موقع. ممكن أدي لك اللينك ده مع الفيديو تحب إن أنت تطلع عليه.